في شغلة بدي الفت لكم نظركم لها، لما تروحوا بدكم تشتروا شقة أو عقار وتطلبوا إفادة عقارية يطلع إنه في حجز على هذا العقار، لازم تنتبهوا إنه تتأكدوا شو نوعه هذا الحجز، ما تشتروا على العميان وتقولوا إيه بتنحل. هلا إذا حجز ضمن نطاق مؤسسات الدولة، بلدية، وزارة مالية، شيء هذا بينحل، أموره سهلة. بس إذا حجز خارجي، مثلا واحد عليه دين من حدا ورافع عليه دعوة وحاطط حجز على ممتلكاته، هون بتفوتوا بالحيط. ديروا بالكم. حبيت بس وضح هيدي النقطة لأنه سألت عنها كتير. أنا كل شيء بقول لكم إياه معلومات هو نابع من تجارب مع أشخاص، صارت مع ناس، عرفتوا علي؟ ما عم بيجي وعم بحكيكم أنا قوانين، ماني عم بعطيكم بس قوانين. في بعض الفيديوهات okay بشرح لكم فيها قوانين شو قرارات طلعت، بس الحالة على أرض الواقع هي التجربة اللي بتعلم. أنا عم بعطيكم من تجارب أشخاص مشان ما توقعوا بنفس المشاكل.